هسه راح يدز له المحترم عقيل. ما موجود. يا روحي مو جاي ادز لك يا روحي. يلا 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 جيت. يلا يا روحي، يلا يلا يا روحي. يا نفسي يا نفسي. ها يا روحي يا روحي. السلام عليكم استاذ فارق المحترم. جيك وين؟ welcome welcome. انا الدوشة متصافي وبعته طلي لقوها. ها قواكم الله. قواكم الله الله. يقوي حالك. زيكو بغرفته، بغرفته زيكو. احلف. وعلي. شو زيكو؟ شو ورجينا؟ وين اكو هيجي؟ لا لا ورجينا ورجينا. لا ماكو هيجي، لا. والله بغرفته. والله صير. مرة كريستيانو. والقران بغرفته والقران. والله حلو. بغرفتي صدق. والله. فارق خلنا اراويك ثواني ما طول اكيد حلو. خلنا اراويك من كبسو هنا بهالمرة على بكبسو. ها. فارق شوف. لا كلش حلو صدق كلش حلو. شلون ابدع تمك؟ انا لو بنيه زيكو. لا شعني شعني انا لو بنيه، انا لو بنيه زيكو، انا لو بنيه زيكو. بن عم. اي ازرقك. ليش؟ ايش تسوي؟ إيه. جيب نزله بيضة. اي. لو حليبيه. ايه غثيتنا بهاي الرصاصيه، غثيتنا زيكو. عندي لك ما نلغت. عندي ثلاثة. هيك نزله بيضة، شوف هيك. عشان هاي مو بيضة. عقيل يقول تو شنو هاي؟ حلمنا نصير كل شيء وكل شيء ما صرنا. يلا كافي عقيل زين. خرب. تمام. تمام تمام. شيلوا شنو صور. هاي؟ قلت له غير اتجه، شيل شيل صور اتجه. شيلوا صور. اي اخوان. فارق. ها عيني. باشا من تطق صح اخوت. لك ها عيني دادي عقيل ما اعرف ارد ال tag بالسناب. الله يستر على خواتك. اخي شو سويت عقيل؟ وداعت امي لغيت منك الاضافة. صافي. صعب لغيت الاضافة. صعب ما اعرف لغيت الاضافة. بالسناب كل شيء ما اعرف. صعب لغيت. صعب السناب شو احس اني. اي صعب. صعب والله شاب. صعب حجي بارق صعب. بارق. ها. حنانك. حنا توني كنت تحكي على تاج راسكم بايش. يلا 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 يلا. حنا بايش احلى من يمكم كلكم وتروحون له فدوه. ابن امه اللي يحكي حبيبي. قبل ابتدائية تطب عليك ابتدائية. يلا طب لك يلا الانستغرام. يلا دبارك حنانك. حناني حنينو يباكم لا توقعون حنانك. يلا. والله تاج راسكم بايش بالقرار. دكتور جليل وين نضيف هذا حساب دكتور جليل؟ ذاك راح الله طا والله وين خلاص راح؟ خطيه راح له حسابين والله. بالقران عافية صمونه. فاتحين بثوث لازم جاي يدعموني. ليه تضايج؟ انا احبه بايش. شنو ليه تضايج؟ إيه شوف كله فله تجيك زوز ايش كله ايش الاسامي؟ عسوله ملكه هدوء البحر. ربي يحفظك ويطول في عمرك. هذا الله سيد يحفظك. دبان. خاله صغيرة تبي كبيرة. منو بايش؟ اوف قوية فاطمة قوية. ارحب. قوية. ارحب. فاطمة. ارحب. ثرثرة. ارحب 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 ليث الراشد ارحب. ارحب يا روحي. عقيل. الو اي والله قاعد. ارحب يا ليث الراشد. صايران سرسريات بالبث مالتي. سرسره. بارق مرحب ليث الراشد. واحد كوكب واحد شرق اوسط. عقيل لو ليث؟ اني؟ اي. عقيل. عقيل لو صافي؟ عقيل. عقيل لو اني؟ عقيل. زين. عقيل لو جوليان؟ الهوب. بحنانه. مو هذا عقيل، عقيل ابوي. زين. طلع مقلب. مقلب. تعال الشاغه زيكو. يما. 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 والله هاي طلعت. زين هاي طب. هاي راح تطلع لكم جو وسلسال بتاعتكم. لو ما يصير يفتحون بث يحكوا عليه. قوية قوية. ذول اللي يشربوا هذا عفوا. يما. عفوا عفوا. يما. عفوا. يما. عفوا عفوا. يما. يما. هسه انا هسه ولا الابتدائية الابتدائية الابتدائية. اولياداتنا. الابتدائية سوت مشاهير عمي، اولهم أنا. ولدنا ولدنا ولدنا. انا قلت جدوره. ها ليش تحكي على بيت رشق؟ احسن منهم انت؟ منو؟ لا والله انا احبهم بيت رشقت. انت احسن. عليك، انت احسن عيب من عليك، انور؟ انت فدوى شواربه. احسن انا من احبهم بيت رشق. زيوني. والله. انت احسن من زيون، مغالب كله مغالب، والعباس. والله العظيم. والقران خوش ولد، شفتهم بالحقيقه، قلت له وين اللي شغال؟ والله انا هم معروفهم بيناتنا، فولوات انا وياهم بالانستغرام، يخبلون الولد. انوار حباب والله، بس شنو سجاد سلمان. هم ترى دارسين. دارسين، ومرات نوم بصره. دارسين. بيجيبوا لك وواصلين. اياه دا يسوي لك مغلب، كلها مغالبهم كشته الغطاله. حلو، يلا triple يا ولد. ايش فيك دكتور جليل؟ ايش فيك؟ بس اللي وقت بعرف. شلون عبالي فندق والله. شنو رايك بتسريحه صافي هاي الجديدة؟ هو ماخذ مالتك وانت ماخذ مالته. شلون يعني؟ هو هذا المربع، دوس واحد اثنين ثلاثة هنا. شنو شنو؟ شنو اكتب لك اثنين وردات بال live ما تصيح، اجي اشقك بالنص بعدي. هذا ليش؟ تعال والله تعال دبرت. الليدي جوعانات، الليدي جوعانات. يا ولد ثلاث مرات على الشاشة شيروا ال live. زعل عليه. ليث الراشد الحب. واحد عراق يروح لك فدوه صافي ويروح لك. هسه جاب ام صافي بالنص. نحبك لا شاك. وين امك صافي؟ بالخطيب غرفتها. الله يحفظها. الله يحفظك. قل لها راح يجيك شو اسمه؟ سيروم الا فولان. هو انا مشارك امي بدمي، ما اجيب لها سيروم، وش بيك؟ ايوه، انت شاركتها بالجولة الرسمية، ما شاركها بالسيروم. هذا فخر. حنان. كانت ماكو هاي الاغنية. لا ترحب. لوتي هذول تباك او يبكي. خذ جولة رسمية باز رجل امه. مقولة على البرازيل. يا ولد شو زين. قلبك. اخوان عندنا مريض. شو طاق قلبك؟ اخوان عندنا مريض شوية حالته تعبانة، بدعتكم ادعوا له. ان شاء شو اسمه؟ الله الشفاء. منو؟ ما اقدر اقول اسم بس. ان شاء الله الشفاء العاجل. اي والله دعاء الغريب مستجاب. ان شاء الله باشا الشفاء. من تنطق صيح اخوات، باشا من تنطق صيح اخوات. شلون طاق قلبك تبكي؟ شو ما حد يقول شفاء العاجل. زيكو. انت تقول حس يسوي جو. جلبت. يا بس شنو تقول السالفة؟ الشفاء العاجل، ترى اسوي جولة رسمية واقلب الدنيا هسه. واقوم. خاف حس عايفكم. عقيل يقول عاشرت ناس هواي حسبالي اي والله الف رحمه زينة. على والديك. عاشرت ناس هواي حسبالي زينة، من غبت ما حد قال صاحبنا وينه. الله، عقيل يقول انا الله. استانس، عقيل يقول انا استانس من اسمع علي. يحجون. ترى اللي يحكي على زلمة يريد يوصل له. جيبه جيبه جيبه. عقيل اسبوع كامل، اسبوع كامل، غرفة غرفة غرفه. شوف شوف زيكو بس بالحائط، لعب بالحائط، غير الديكور كله. يابا انا ما سويت ديكور، ايش فيك يا غرفتي؟ لك لك لا زيكو، بس عجبني شلون راح لبنان وخلى العمال تشتغل بالغرفه. صح. لا، صافي. إمكانية. صافي سؤال، صافي سؤال. جواب. ليش ما عندك غرفة؟ سؤال محرج. بارق، احنا كان عندنا بيت. ايه. هذا البيت بنيناه احنا 150 متر، بنيناه طابقين، بس خليني اسولف لك. بنيناه طابقين بارقى البنيان، بنيناه صار علينا تقريبا 150 مليون، مدري 160 مليون. قاعد تكون فلوس، ليش تفتح؟ زين اسمع، لا بنيناه بالاقساط. قلت له خاله وين بيتك؟ قال بحي جاك. قلت له انت تعطيني فلوس. زين بارق. ايه. ذاك البيت قعدنا بيه 3 اشهر 4، ماكو مرض ما صار بينا. جاء اخوي قاموا يوقعون من البيتونه. امي قامت يعني شويه، امي الدوالي مالتها قامت ما تعينها، يعني قامت ما تقدر تمشي. زين اني يعني وقف. صح والله تصير هاي السوالف هاي، عتبتكم عتبتكم. اخوي ايه، اخوي قام ما يشتغل، هاي متنا من الجوع. تدري ليش؟ تدري ليش؟ خسرنا بيه، بيش بعناه؟ بيش بعناه؟ 70. 75 مليون بعناه. اجينا هنا بهذا البيت. اسمع بس خليني اكمل لك السالفة. تدري ليش؟ ايه. غارن من امك سحوره، لان هي الملكة. اسمع اسمع، جينا هنا بهذا البيت، هذا البيت بيش اشتريناه؟ ملكه سبعة سيرومات، علاجات ما ساعة، خي موتن بدمين. لا بارك خل اسولف. ايه. جينا لهذا البيت اللي هو بمنطقة، احنا كنا قاعدين بديك المنطقة، بديك الصفحة، جينا لهاي المنطقة اشترينا هذا البيت ب 62 مليون. زين ليش التفاصيل يعني تطلع اسعار وهيك ابو جنة؟ فهذا البيت اللي هو استقبال وغرفه كم متر؟ وصاله 150. حلو. استقبال كبير وحوش كبير، صاله صغيرونه كلش صغيرونه، ويجي ببطن الصاله مطبخ، تجي غرفة منها وغرفه ما قابلها، يعني هسه نقدر نبني فوق. اي نقدر نبني فوق. طابق واحد انتم زي صافي. اي هسه احنا شو نريد نسوي؟ نريد نسحب قرض ونبني يعني من جديد. الحمد لله، الله يسهل لكم حبيبي. اكو غرف من الغرف، يعني غرفة ومطبخ. شنو هذا؟ غرفة ومطبخ. ايه غرفة ومطبخ قاعدة. قصر. بدي اروح لك عقيل، بدي اروح لك. والله الله يسهل لكم والله، بس روح عليك راح ترتاح اكثر صافي. حجي راح اتزوج. كيلو صور. ما شو يصير انت غير شايله صافي. والله لازم نسر بيده، شيل وصوق تخال شلونه صافي. والله ما طلع الله موفقك، وهاي اعطقها. ما اقدر ابني فوقها بارق. ليش ما تقدر؟ ها لازم من العرج. اي لازم من العرج حج، لان البيت عقاده. لازم حنا بعدين عرج. اي عقيل ترى سرسره طالبه. قوي اليوم قوي حج، هاي مشغلاتك. قاعدين يم العالم، قاعدين يم العالم، وهاي شركة وامه بارق يقوم علي. يا بارق اقعد. استغفر الله. عقيل هاي باشا انفع اصور ستوريات يا اخي بدلنا ما انت من تصورين واحد، بس من واحد يصورك لازم تجيب واحد وياك يصور. شلون ابو الجود من يوم واحد؟ اخوان تكديس على المربى. ابو الجود قال اسوي لك نفس تسريحه صافي. اخوان هنا انتم هواي، والله انتم هواي. كبسة يا حبيبي الله يستر عليك ويرزقك ان شاء الله. بس والله وليد ابو الجود يخبل. وعلي شايل غير واحد حلال. إيه. شايل نفسية. وي بارق نفسيتي مني صور story. انا مو احكي عليه ونتعارك وهاي اطب له. هسه انت يلا تمام يلا حبيبي. عزمنا على سمك، يقول يلا تعال ثاني يوم يعزمنا على سمك بالمحل. okay يلا اقول لك بارق. انت نفسيتي من تصور story. وانا من زمان ساعة اصور بس خشمي، ساعة بس عيني، هاي هيك. انا ما اعرف اصور هيك، قليل يعني، مرات تضبط ستوريات حلوه. مرات هيجي. انا لو انشر يوميات، لا، هسه بالسناب عنده 500 ما ادري ايش قد، بالانستا فوق المليون، بس ما انشر يوميات. تسوي لي tag، طششوني بالسناب، يقول لك والله بي فلوس. انا عوف ذول الاخريه، مع احترامات الزينين، عالم تاخذ فلوس وانا ما اخذ. شنو الحصل بس بالتيك توك والسمعة خرا جدول ما ادري شنو ذاك، على اساس جدوى باحترام. شنو ارفلي على يدك؟ ارتاح بارك. شنو ارفل على يده؟ هو غلس اللون. هاي الطقه مال واحد ضايع جنيه. ترى قلهم زيكو. قلهم؟ هسه يطبقن بالباب عاد. جبان زيكو، احنا ما يمشي، أنا ما ملفي. اخوان، دعتمكم دوس ارسال عليك. قناتي. سجاد سجاد، حفظت الرقم مال الولد، اعطاني رقم الدكتور، شوف ايش كتبت عليه. الدكتور. وهذا وهذا بابا. كتب دكتور وسمايل دان. دعت امي. ابو دانات وين راح؟ لو ابو دانات قال لك. بابا. وانا اي شخص يدوس ارسال ضيفوه واكتب عليه ذان. اي ارسال ارسال. صدق صدق راح تسوي. والله سوي. يقول هذا سوى مثل ما سيد الخواتم ذول الجن شايفون. ايه ايه. اي يمكن لانه بين مجال يطول، لأنه ما طول بين كبر. صدق صدق. والله ايش فيك هيك هذول طوال. انت تريد تلزقني شلون حسين الهيل؟ يصير سونيك سونيك. لك حسين الهيل. زين ذيك الجنطه. وين؟ وعلي. بس لا بالبيت. بالاسواق غير بالمطار. كان شلون يقولون ما لقوها؟ لا طول تعويضات؟ كانوا يدققون وهاي شيطوا تعويض وبس خلي ياخذها. ايش بيها ما تقول لي. يا معاوي كاتني روركس والروركس بالجنطه، روركس والروركس. هي لازم تخلي لك عذر بفد شيء بالجنطه، هو كل شيء ماكو بس لازم تخلي لك عذر. انا احط له شيء غالي يا حجي. لاعبك المفضل ابراهيم بايز يا رجال. ايوه يا ابوي. محمود. ها. لك عقل نريد نسوي عملية اذانات، نريد نزقن شلون حسين الهيل. والله انا اخر. محمود لعبت يا شاي اليوم. كشش. لا حلوة، شنو ايش بيها؟ والقران صدق مو منو رياض. لا فاز؟ تقول هاي اللعبة حلوة. منو فاز؟ لا بالعكس حلوة، ما بيها شيء يعني هي حلوة شنو الحلو اللي بيها فزتوا بس كل شيء اي شيء مو حلو. احلى من هيك يعني لازم نخسر حتى تصير حلوة؟ لا لا ماكو متعه، ماكو فريقين زباي يعني احترم نفسك احترم نفسك. زباين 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 10. زباين لا. لا زباين. جبته. ما يقدر يا شو يا ما يقدر. ليل شكرا. الحلاق ما صار له استفل جاب له صافي يا ولد تثبيت عمي. اللعبة تخبل، هذا دوري ابطال اوروبا اراهن عليه البرشلونه عمي. عمي اتراهن عليك والله للريال. لو ما مقول على نفسه هذا وصامطينكم بالثالث. أتراهن عليه. أوقف، عقيل من اسد هاي قدام العالم منها هسه وروح ابوي وداعت امي من اسد. وروح ابوي المن تقول انت؟ شنو المن نقول؟ المن تقول انت بدوري ابطال؟ انا اقول للريال. برشلونة. انا ياك من اسد محمود. انت تقول للريال بارق؟ لو ريال مدريد لو ارسنال. لا ماكو، حدد نادي وروح لا أبوي. الريال الريال. وداعت امي اللي يطلع من باكر ارسنال لو ريال مدريد هو اللي ياخذ الابطال. لان هم اقوى فريقين. اي بابا انتم بارشا هيك عايفيكم عزلاطه. ليش هيثم ليش؟ غير محتاج. تذكر سجاد؟ ليش؟ ليش هيثم ليش؟ عايفيك عزلاطه. هيثم غير محتاج هيثم ليش؟ زين. والله حجي باريس تخوف. فيكم عزلاطه. ليش ذبيتك؟ يا انتم هم ميلان فازوا على باريس 2-1 مو؟ ميلان لو زهراء؟ ميلان. ميلان على بايرن ميونخ لو باريس دقيقة. والله ما شفت مال ميلان. ميلان فازوا على بايرن ميونخ فازوا 2-1. انتر يمكن الانتر لعبوا ويا شو اسمه ويا بايرن ميونخ. انتر ميلان اي. هي انتر ميلان طلعوا بايرن ميونخ. قاعد يقول لي ميلان من هو ما مش عارف اصلا. لا هم اثنينهم ميلان يعني. اي انتر ميلان اي المهم. بس ذولاك معروفين ميلان، ذولا انتر إيه، ميلان. ذولا لازم. يسعون ذلك هم يسعون ميلان، ذولا انتر ميلان. لما زين. اي الانتر قوية، الانتر قوية. كان الديربي اقوى من برشلونة ريال مدريد. الديربي جت استون فيلا استون فيلا. ديربي جت فترة كاكا. شنو استون فيلا؟ شنو استون فيلا؟ راح تحجون بالطوبه، راح تطفوني، انا ما اعرف احكي بالطوبه. عج ذاك اليوم جت بنيه عقيل. ولك تخبل تفلت بوجه صافي وراحت حجي. سوالف لعبه. يلا اخوان. صافي شفته ثلاث مقاطع يبرر وبث. خطير، والله خطير. هو ما طيب، هو لو مبرر بنفس الثانية. حبيبي يا حبيبي، كل فعل ردة فعل، بس العالم اخوي انا إيه، اروح لها أروح ظاهر، ما أنا تدري. اعتذر من العالم لو اعتذر من زيكو. هو انت ظل ساعتين اعتذر من العالم، لكن العالم شو عليه؟ انت ساب العالم لو ساب زيكو؟ هو العالم اللي نزلت عليه ضجه ونص. إيه، ما ضجه بس ونص. صراحة محمود، صراحة انت انسان عاقل. إيه. انت انسان عاقل، مو كل فعل ردة فعل. طبعا. إيه، مو انت ما تحدد رده فعل المقابل يعني هو. مو عم ذاك يوم جالسة ولا زربه ايش كبرها؟ تصدق سديت تحكي؟ البث ثاني. شفته. شيني؟ سوى. لا يعني سوي. يعني واحد لا. سوي. لا، اسكت اسكت. سكت لك سكت. الله اكبر. الله اكبر، عيني انا ما يصدق اللي شفت. هاي خاله بنتي يا خاله، والله ما أدري. استوعب. سمعت منك. ام حازم، والله صدرت من يمك. لا حجي، لا يعني احنا ليش هو ما غلطان. ليش هو ما غلطان. هو هم غلطان، بس يلا العالم شوية كذا، بس والله شد شده. اي والله، لكن قاعد تتحرش وفاتح. الله سبحانه وتعالى جاي يفضح القلوب السيئة. شو تريد؟ ايش بيك عقيل؟ طيب لك سكت لك. وانت تدري اكو موجود بالفيديو قبل لا يغلط عليه. عقيل عقيل. من غلط. انت اسمع. شفته، انت ما دماغه، انا بظهره، انا بظهره. دعتمك اسمع، انا شفته فاتح live وهذا غلط عليه، هو جاي يضحك، جاي يكسرها. اي زيكو زيكو. ايش قلت له؟ لا، هو ليه تغمز لك؟ غير مبينة ليش لا. تغمز لك. والزهرة واللي ما معنا ولا مباوع الليل، قلت له روح. متفقين عليه، ايش بيك خطيه؟ طب راح يبكي بالغرفه، عنده حمله. صار سواها صدق زيكو. لا إيه، ثائر قال يبكي بالغرفه. والحسين ما بكي. والكعبة ثائر يقول بكي. يا باي بيتشا. تخيل. والله. الازرق يا بالنعال. ثائر زيكو. اثنينهم. عمي عسيلك والله. لا، هاي باول يوم يقولون بيتشا. لا بس والزهرة ما بكي. أول يوم والزهرة. اول يوم بكى على الجنطه. هو طلع مال جبطه، قال لك هاي حد. نوب هذا محتواي اللي كله جاي تستخدمه ارجوان زيكو جدي. بس بس بس، شو اسمه ما اعرفه. بس تسمع. هو منشور مكتوب على القبر 2002، فسفس 2004. يعني قبل لا ينولد بسنتين. يعني قبل لا ابوي، لا حتى ابوه ما ملحق على جده، تخيل. جدي. لا اله الا الله، تفاعل. بس بس خايس. مصعد.